بسم الله ما شاء الله، بارك الله. وهاد مو العشار كلميم هاد الصباح، بارك الله. الحمد لله. يعني المياه واد أولغاس تتجه إلى سد يوسف بن تاشفين. اللهم لك الحمد على هذه القطرات المباركة. اللهم اجعله صيبا نافعا. اللهم لك الحمد. كما كتشاهدوا، لانه كنت في البداية هنا الواد مازال كيزيد، الحمولة ديالو مازال كتزاد. نتمنوا ان شاء الله يزيد ربي الخير وتستمر هاد يعني الامطار لمدة. علاش؟ لانه هاد المناطق بحاجة لها، الفرشة المائية بحاجة لها، وكذلك الواحه بحاجة لها، والانسان الواحي بحاجة لهذه المياه ان شاء الله باش نعيش الفرشة المائية. وكما قلت بانه الوادي يصب في وادي زيز، السافله ديال سد الحسن الداخل، وكيتلاقى مع اوديه اخرى وشعب، وكيمشيو كلها يعني الواحه ديال اوفوت والى مناطق كلها يعني في السافله ديال سد الحسن الداخل. اللي بالمناسبة كذلك ماشي فقط هذه المناطق، هذه الامطار هذه شملات حتى ميدلت، الريف، وكذلك نزاله، وكل هذيك المناطق كلها عرفت تساقطات مهمة. وهذا الشيء غادي ينعكس كذلك على الوادي ديال زيز اللي كيتجمع في سد الحسن الداخل، اللي هو كيعرف كذلك حمولة، اللي كيعرف كذلك نسبه ديال الملء ضعيفة جدا، تقريبا قاربت 16%. نتمنى ان شاء الله هذه النسبة ترتفع لما هو اكبر. رجعتي الله ورجع والحلف غيمشي. ايه هيا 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 ايه ايه يا الراجل، حلف هذا. ايه هاد الطريق، هاد الطريق. انا غادي نرجع.